عملت مثلك، مثل ما قدرتي تسرقي هالبيت كله بالنصب والاحتيال. شو هالتخبيص يلي عم تقوله؟ أنا ما عم خبص، هي اسمها العدالة. مو بس الشيك، النظارات والشوارب والدقن. وهالشعر، هدول كلهم كذب. شو يا سوميترا؟ مصدومة مو هيك؟